كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد على قناتي وقناتكم بشرى بلا فيتا. كي دايرين البنات؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم توحشتكم البنات بزاف بزاف، ما درتش لكم فيديوهات وتوحشت الصراحة ندير فيديوهات كنتوانس بهم معكم. المهم البنات، انايا مع كنخمل، كنقاد، كنحيد، كنلوح، كنهرس، لا ما كنهرسش، كنضحك معكم. المهم كنصاوب شحال من حاجه، وراكم عارفين ملي تيقرب يدخل البرد شحال من حاجة كتبغيو تحيدوها، تنقصوها، تبدلوا الحوايج ديال الصيف مع الحوايج ديال البرد، تحيدوا هذه، تنقصوا هذه. المهم انا كان ديما كندير بحال هكايا وكيشد ليا داكشي الوقت، حيت كان ملي كنوض نوضه واحدة كنبغي ندير كلشي بخطره البنات، وتبان ليا شي حاجة طلعت ليا في راسي كنبغي نبدلها، نحيد هذه. المهم ان شاء الله غنشارك معكم كلشي، كل مرة غندير معكم فيديو. المهم بنات، انا اليوم غنشارك معكم اشنو دايرة تحت الناموسيه، كيفاش منظمه، كيفاش دايره. باغا ننقص، نخمل وداكشي، وبغيت ندير معكم الروتين ديالي ديال اليوم، وبغيت نشارك معكم. المهم في العشية غنشارك معكم، اما في الغداء المهم شي وجبة غنديرها نشاركها معكم، باقا ما عارفاش اشنو غندير. المهم خليكم معايا غنشارك معكم كلشي داكشي اللي غندير، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم. واللي اول مرة دخل القناة ديالي يشارك فيها باش يوصلو جديد، وما تنساونيش ب like الا عجبكم الفيديو ديال اليوم، ما تنساونيش ب like، وكنحماق عليكم وكنقول لكم بقاو معايا. المهم البنات، كما كتشوفوا انايا كنحيد الغشاوات من les زور، من المخاد، من الناموسيه. بالنسبة les زور عندي كندير التحتاني اللي كيحافظ ليا على الناموسيه، وكندير المخاد تا همايا الغشاوات ديالهم اللي خاصين بهم اللي كيحافظوا تا هما على المخاد، وعاد الغشاوات اللي كنديروا ديال les زور وديال المخاد اللي ضروري، هذوك اللي كيتبدلوا مرة في السيمانه. وبالنسبة لهذوك اللي كنديروهم كيحافظوا كنديرهم نبدلهم مرة في 15 يوم عاد كنبدلهم. هنايا صافي درت les زور في الماكينه، صافي غنخليهم يدوروا وغندوزو دابا نشوفوا اشنو كاين في الناموسيه تحت مني. ساكن يا ما قال ما قال احتياج var sana gel sana gel bir vakte verdin yine gel yine gel sakın yarım bana gel bana gel sakın yarım bana gel bana gel ihtiyacım var sana gel sana gel bir vakte verdin yine gel yine gel sakın yarım bana gel bana gel. Gözlerim yolda, kulağım sesleri. Ah neler yüreğim seni istedi. Yüreğim derdi ben onsuz bağlama. Derdimle deli عييت البنات، عييت مت. عرفتو ثقيل هاد العود هذا اللي كاين تحت من الليطو اللي تنديرو هكا لتحت، ثقيل بزاف بزاف والله الا عرفتي سخفني، عواج ليا ظهري. غتقولوا لي راجلك يعاونك، ما كاينش راجلي في الخدمة، ما كاين حتى شي واحد، كاين انا بوحدي. وانا من نوع البنات اللي ما كنتسناش، ما تنقدرش نصبر. لا كنت بديت شي حاجة كنبغي نكملها واخا تكون ثقيلة عليا، واخا هادي، واخا عارفه راسي كنهلك راسي صراحة، ولكن كنبغي نحيد عليا الروينه باش نسالي دغيا، باش نسالي ندير حاجة اخرى باش نحيد عليا كلشي. وهانتوما كتشوفوا. المهم البنات، بالنسبة لهاد الليطو هذا انتم كما شفتوا راه ما عندي انايا كنجمعو مرة هكايا. المهم عندي 3 المرات في العام حتى 4 المرات في العام، ماشي نقول لكم انا كل سيمانه ولا مرة في الشهر كنديروهم، ما نكذبش عليكم، لحقاش ما كيكونش عامر بالغبره ولا هادي بالداخل ديالو، انا كنهضر على الداخل ديالو. اما لتحت فين كيكون ليطو، تحت من ليطو تتكون ديك الغبرة، عندي داك واحد زويفر رقيق كنخشيه لتحت، هذاك تيحيد لي الغبرة. كما شفتوا راه ما كايناش عندي الغبرة بزاف، كاينه شوية، حيت ملي كنت كنخمل وكلشي كندير ما بقيتش درتو، قلت خلي غنحيد الليطو هادي هاد السيمانة ما درتوش. كاين الغبرة رقيقه هكا اللي كتكون ديال الحوايج ملي كتجبدي وكتحيدي وهادي. اللي كاينه. اما الداخل الصراحة تا هو ما كاينش بزاف، راك شفتو شوية قليل، ما كيكونش بزاف حيت ديما كتحيدي النواماس، كتنقي، كتسبيري، هادي ما كيكونش لداخل. تحت منه كما قلت لكم كندوز فين ما كندوز على البيت النعاس هكايا الغبرة وهادي، ديما كندير هذاك ال Swiffer. دابا نوريه لكم، كنديرو تحت من l'étau رقيق باش كيتخشى ليا، حيت عندي بزاف حاضره الناموسيه، كنخشيه باش ما كتكونش ليا ديك الغبرة اللي كتكور هكايا وكدار لتحت، كتولي كتحسي بها البيت مغبر من الداخل. هادشي اللي كان. المهم البنات انا كما شفتوا قاديتو، انا شاركت معكم كيفاش سبيريتو. انا كنسبيري aspirateur بداك اللي كيسبيري القنات هكايا كما دوزتو كما شفتو. صافي دابا يا ومسحتو، دوزت aspirateur وهي من الفوق ومسحتو كما شفتو. المهم الفيديو راه باين، شاركتو معكم انا فيلمي. المهم ما ديرش عليا، انا راه عرفتي سخفانه البنات، لحقاش ثقيل بزاف، سخفني والله الا سخفني. قول يا مالك على حالتك سيري تجلسي. وانا النفس البنات، النفس اللي نفسه حارة وعزيز عليه نقا وعزيز عليه التاويل راه هكا داير. غيكونوا بزاف البنات بحالي، وعارفه انا بزاف البنات بحالي وكثر مني، ولكن هذه هي الدنيا. الا ما جيناش نديرو هكا وننظموا حياتنا وننظموا كيما نكونوا مرتاحين في راسنا، راه ما غنكونوش عايشين مزيان. واخا من حوايج بساط وحوايج رخاص تعرفي عاد تنظمي وتولي اي حاجة. انا راه نقول لكم البنات، راه ما تنمشيش نشري شي حوايج غاليين ولا كنمشي، انا راه كنمشي حتى انا البلاصة اللي شفت فيها شي حاجة عجباتني. كما راه تنسى ما تنقولش لكم، واحد البنت كتبات ليا وكنقول لها سمحي لي، جاوبتها قلت لها بالنسبة منين كنشريو داكشي، حيت كاينين شي حوايج كنكون انا خارجه هكا صدفة كتبان لي شي بياسه ولا هادي عجباتني كنشريها. داكشي علاش انايا كاين شي حوايج ما كنشاركهمش معاكم، حيت عندي قدام ماشي جداد. الحاجة اللي كنشريها جديدة وهادي كنشاركها معاكم. وما قبل ما ندير اليوتيوب هادشي راه كان عندي قديم كما كنقولها وكنعاودها. شحال من حاجة ما كنت خسارة ما كنتش دايرة اليوتيوب، ما كانش مكتب ليا ديك الساعات. كنت كنقول نديرو نديرو نديرو، ما كانش مكتب ليا فاش كنت كنصلح الدار، فاش كنت كنصبغ، فاش كنت كنصوب، ما كنتش دايرة اليوتيوب. ولكن ان شاء الله غنشارك معكم كلشي. دابا يا عاوتاني كنصاوب شي حوايج هكايا خفاف في الدار، بغيت نشارككم معكم كاستفاده وكبنادم هكا كياخذ افكار وهادي. كما حتى انا كيعجبني ناخذ افكار من عند البنات وهادي، وكنبغي نشارككم معكم حتى انايا. المهم نخليكم معايا، ما نطولش عليكم، قويت عليكم بزاف الهضرة. المهم هادشي اللي كاين البنات. المهم خليكم معايا، فيديو زوين غتشوفوا معايا بزاف الحوايج ان شاء الله. Sakın yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım المهم البنات بالنسبة لهاد كما كتشوفوا هاد البويليزات هادو ولا المنظمات ديال ايكيا البنات، انايا دايرة فيهم les ors ديال الناموسيه، دايرة فيهم داك الغشاء اللي داير بحال ال sac اللي كما كندير انايا بزاف، هما اللي كنخدم بهم البنات. دايرة لهم ال couvre-lit ديالو، دابا راه جبدته ما غندخلوش حيت هو اللي غندير دابايا. دايرة فيه الخوامي ديالي اللي كنبدل، عندي الخوامي المهم عندي شي 3 ولا 4 بحال هكايا كنغير، راكم عارفين اختكم بشرى عزيز على التغيير. المهم انايا هكا البنات راه كنقولها وكنعاودها، عزيز عليا نبدل باش النفسية ديالي حتى هي كتكون مرتاحة، وكنبغي التغيير. انا ما كنبغيش الحاجة نبقى نشوف فيها العام كامل ولا ديما نصبنها ونعاود نردها، ما كنبغيهاش، ما تنقدرش نستحملها. نقولها لكم الصراحة، عزيز عليا من النوع اللي نبدل، ما نكذبش عليكم، عزيز عليا نبدل حتى من الصباغه، كيعجبني مرة مرة نبدلها. المهم باش ما تبقاش ديما وجهي في وجهها. خلا راجلي قال لي شي نهار لقى راسك انت مصبغه. والله الا ديما تيلقاني كيمشي الخدمة البنات وتيجي تيلقاني قالبه شحال من حاجة، تيقول لي بسم الله الرحمن الرحيم، كنلقى الدار في جهة كنلقاها في جهة. علاش قال لي كل مرة تبدلي سيري تجلسي، تنقول ليه عزيز عليا هكا. المهم انايا هكايا واخا خدامه البنات، عندكم صحابوني ما خداماش، انا راه خدامه، والنهارات اللي تنكون جالسة فيهم كنقضي فيهم، ومني كنجي عاوتاني حيت كنخدم عن الصناره هكا في الخدمة، كنجي كنقضي كندير. المهم انا هكايا تيعجبني قاد. دابا انا هادشي كنديرو قبل ما يدخل البرد، حيت في البرد البنات ما تقدريش ديري بزاف الحوايج في البرد، ما حد باقي الجو شوية ما بردش بزاف، كندير هادشي كنحيدو عليا. المهم انا كنشارك معكم داكشي ديالي البنات، وكنتمنى يكون عجبكم، ورانا راه ديما معكم كنضحك معكم وكلشي، ولفتكم الصراحة بزاف بزاف، وكنهضر بحال معايا شي واحد جالس حدايا وكنهضر معاه. المهم البنات هادشي اللي كاين بالنسبة للزربيات هادو البنات ديال بيت النعاس، انايا كان خليتهم ما غشيتهمش. حيت غنستعملهم دابايا، داكشي علاش. وبالنسبة لهذوك الميكات اللي كنسبيريو باش ما كيشدوش لينا l'espace وما كتدخلش لينا الغبرة، دايرة دوك الكواش ديالنا هكايا اللي كنحتاجوهم الرقاق هكايا، ولا جا عندي شي حاد ولا شي حاجه. المهم عندي مصبنين نقيين، دايرة فيهم الريحة وكنخليهم تمايا، ما كنستعملهمش انايا الغطا الصراحه، حيت عندي ال couvre-lit وفي البرد كتكون الديور تيكونوا سخان. وهنايا صافي هادو هما اللي قلت لكم. هادو البنات راه قلت لكم واخداهم من ايكيا، راه شحال هادي، راه شي 8 سنين هما عندي الصراحه، زوينين. كديري فيهم الحوايج ديال البرد، الحوايج ديال الصيف، ملي كتبغي تبدلي هكايا الماريو ديال باش ما يبقاش عامر، كتدخلي حوايج البرد، حوايج الربيع، حوايج الصيف كنديرهم. بالنسبة ليا هنايا انا دايرة على les ors والخوامي وداكشي اللي كنحتاج ديال البيت النعاس. بالنسبة للحوايج وهادي بعض المرات انا عندي شي ثلاثة ولا اربعة دايرهم في البيوت هكايا، في الماريو ديال انوار، الماريو ديال صوفيا، دايرة لهم بحال هكا، كيبدلوا الحوايج ديال البرد ديالهم هكا باش كيبقى الماريو مفوه وكيمشيو لديك الحاجة نيشان. والحوايج ديال البرد عاوتاني تيجي البرد كيحيدوهم وكيدخلوهم صافي. وهنايا ثاني دايرة داكشي ديال اللي هكايا كنحتاجو الناموسيه. هادشي اللي كان كما كتشوفوا. المهم راه كان في الاول راه الصراحة نقصت شحال من حاجه. قبل كان في الاول عندي عامر وما كنستعملش داكشي ومعمر ليا الناموسيه. قلت علاش لا ما نخويش، ما كنستعملش داكشي، نخلي اللي كنقضي به. المهم خويتو هكا دابا تيبقى منظم، كتسهل عليك حتى في المسيح، ملي كتبغي تجبدي شي حاجة كتمشي لها نيشان. المهم خليكم معايا البنات. المهم البنات كما كتشوفوا عندي هنايا واحد الطبعة فوق الناموسيه كانت تخوى ليا اتاي وقدامت، عييت ما ندير لها اي produit ما بغيتش تحيد ليا. قولوا لي الحل عندكم. المهم البنات هذا هو ال couvre-lit كما كشفتوا معايا، هو اللي غدا بايا غنديرو نخرجوا لبرا، ما حد كاينه الشميشه، نخرجوا وغن نخليه يتشمش. بالنسبة لل couvre-lit البنات هانتوما راه غليظ ديال البرد دابايا، واخا هكاك انايا غنديرو حقاش كيجينا البرد في الليل، حيت باقي ما بغيناش نطلقوا السخونيه. المهم غنديرو ونحيدو عليا ونتهنى الصراحة البنات صافي. بالنسبة لل couvre-lit البنات انا ما واخده، ما بقيتش عاقلة والله ما نكذب عليكم، قديم عندي شحال هادي، كنصبنو كلشي وباقي زوين. شوفوا عنده داك اللاوطه. المهم هذا البنات راه ماشي ثقيل بزاف ثقيل، ولكن كيسخن زوين، حيت ملي تيكونوا الديور سخان يلاه هذا بارك. الا كانوا ثاني الديور سخان بزاف ودرتي شي واحد غليظ كتبقاي تنوضي في الليل كتعرقي، هذا حنايا كافينا وفايتنا ليه. المهم صافي البنات انا دابا غنكمل البيت. هانتوما راه كاينه الشميشه، مرة كتمشي مرة كتجي، واش نقول لكم الجو. Sakın yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var. المهم كما كتشوفوا كنمسح الغبرة بال produit اللي كنمسح به ديما ال meuble ديال الدجاج البنات، هذا اللي ديما كنوري لكم. كندير الزيف اللي خاص اللي كيكون رطيطب هكا كنمسح به باش ما يجرحش ليا الدجاج وداك الشيء صافي. وكنهضر مع اختي شاده في التليفون وجالسه، راه كما كتشوفوا جالسة مجمعة معاها. هنايا البنات عندي هذا الحليب هذا اللي اي حليب عندكم، ماشي بالضرورة هذا، اي حليب عندكم، نيفيا، جونسون، اي حليب اللي كتمسحوا به، اللي كدهنوا به لحمكم، تخدموا به، ديروا به هاد، تمسحوا به الراس ديال الناموسيه ولا الفوتويات ديال الجلد ولا اي جلد عندكم تمسحوا به، راه زوين البنات، كيخلي الصراحة الجلد زوين ورطب وما تيتقشر ما والو، ما كيتجرح ما حتى شي حاجة، ماشي ما كيتقشرش، ما تيوليش فيه دوك الفرقات ديال المهم البنات بالنسبة للكريمات اللي كنخدم بهم بالنسبة للراس ديال الناموسيه البنات، هاد ديال الجلد اللي تيكونوا بحال هكايا انا كنخدم اما بهاد الكريمة هادي اللي كندهن بها انا لحمي واخداها. المهم انا كنخدم بها لحمي وكندهن لها الناموسيه، تندهن لها حتى هي باش ما تبقاش حتى هي مسكينه ناشفة، باش تبقى رطبه وما ينشفش ليها الجلد. تا ضروري تا هي كما تا حنا لحمنا كينشف، راه تا هي مسكينه كتنشف، خاصها شوية تغدى. وكنبغي نضحك معكم البنات بلا بصح ماشي كنكذب، هاد القضية هادي انا كنديرها كنافعاني بزاف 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 الحوايج. انا غنقولهم لكم ولا ديروا هذا اللي واخده انا من ليدل، هاد الكريمة ديال اللي كتا هي ديال اللحم اللي كدهنوا بها لحمكم، وهادي تا هي زوينة بالنسبة للحم، ثقيلة هاد الكريمة هادي زوينة. ولا هاد الكريمة هادي ديال نيفيا البنات، ولا عندكم اي كريمة ديال، المهم اي حليب يكون عندكم ديال اللي كدهنوا به لحمكم، مرة مرة بقاو تخدموا به بحال هكايا. هاد الجلد هذا هكايا بحال الجلد ديال الفوتايات، بحال الجلد ديال الكراسة، اي جلد عندكم، شي جاكيطات عندكم هكايا ديال الجلد، داك ال col اللي تيكون عندكم هكايا مع الطويان تيبقى يتجرح مع المدة، وهادي بحال كيولي فيه بحال هكا الطويات بحال كيتشقق، بقاو ديروه باش ما يكون، بحال ما تيكونش ناشف. منين تينشف دغيا تيتشقى. دوك سميتو الصيكان حتى هما ديروا ليهم اي حاجة عندكم ديال الجلد البنات، واخا يكون ماشي جلد vrai ديروه، كترطبوه البنات ما تيبقاش داير، تيولي زوين. لا المساطه ولا هادي مسحوهم بهادو. ومرة مرة انا ما تنديرش نقول لكم كنديروا يوميا، مرة في السيمانة وحتى جوج المرات في السيمانة ملي كنكون هكا حدايا كندوزو بالزرباكه، وتيبقى زوين وتيبقى فيه واحد اللمعة وتيبقى نقي وزوين، تيعطي واحد اللون زوين، تيولي كيبري الصراحة. انا نقرب حداكم الكاميرا وغتشوفوه منين غنصاوب الليطو هادي نقادو نوريه لكم. وصراحة زوين. اي حليب عندكم قلت لكم جونسون ولا هادي ديروا، راه زوين الجاكيطه ديال الجلد، زوين سميتو السيكان، زوين هكا النوامس، زوين الفوتايات، اي حاجة عندكم ديال الجلد راه زوين. انا هاد الناموسيه البنات راه ماشي عاد خديتها ولا هادي، راه عندي تقريبا غادا 10 سنين وهي عندي باش واخده مصوبه، واخده هاد الناموسيه، ماشي نقول لكم عاد واخده، راه موديل قديم عندي شحال من عام وعندي، ولكن مع تتحافظي عليه وتهلاي فيه وداكشي صراحة مزيان. كما كتهلاي في راسك راه كتبغي تهلاي حتى في حويجاتك هكا كيكونوا عزاز وكتبغي ديري فيهم. المهم انايا كنبغي صراحة عزيز عليا حاجة في الدار تكون زوينة ومهليه فيها كتبقى زوينة، حتى لا طلعت لك في راسك وبغيتي تعطيها كتعطي حاجة زوينة وكتبقى صراحة زوينة ونقيه. ما الحاجة اللي تخليها تتكرفس وتهرس ما كاين لاش كتشريها بحويجات بالثمن وهذه في الاخر يتكرفسوا. لا انا بعدا المهم هذا هو طبعا البنات المهم انا كنشارك معكم كما كنقولوا وكنعاودها، داكشي اللي كندير هكا في داري والحوايج اللي كيعجبوني واللي عارفاهم انا زوينين ونافعيني في داري كنشاركهم معكم. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم بقاو معايا ما تمشي. المهم البنات كما كتشوفوا دابا انا كنسبيري البيت صافي، مسحته من الغبرة، كملت داكشي اللي غندير صافي سبيريتو، وغندوزو دابا نديرو الغدا. اجيو معايا تشوفوا المقادير والطريقة. بالنسبة للقرعه البنات عندي هنايا قرعه شديتها قطعتها هكايا بالقطعه اللي عندي كنقطع بها القرعة، ودرت المقله فيها الزبدة ودرت الماء كيغلي الباستا. بالنسبة للقرعه راه درت فيها الثومه. هنا عندي الطحين، ال force، فيه سكينجبير، البزار، الخرقوم بلدي، والملحه والزعتر ولا زعيتره، والثومه غبرة هي اللي درت. خلطت كلشي مع الطحين مزيان تتخلط ليا الخليط وصافي. شديت الحليب درت فيه شوية الملحة ودرت فيه البيستيك ديال الدجاج ولا البيستيك ديال ال bébé اللي عندكم، وديروه خلوه يرطب فيه شوية وصافي. وغتحيدوه من الحليب كما كتشوفوا انا غنحيدو من الحليب وغنبقى نديرو في داك الطحين اللي درت من السماع. كيجيو بنان البنات، جربوهم وغيعجبوكم الصراحة، كيجيو بنان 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 وزوينين حتى الوليدات ياكلوهم، لحقاش ما فيهم حتى شي حاجة اللي ما غتعجبهمش فيهم صراحة. كيجيو منسمين بالثومه والزعتر والبزار والسكينجبير والخرقوم بلدي، كيجيو بنان البنات، جربوهم. كما شفتوا هنايا غنديرهم في المقله. بالنسبة للمقله درت فيها الزبدة، هنايا القرعة هي تشحرات مع الثومه والزيت البلدية. هنايا غنزيد شوية ديال الزيت مع الزبدة اللي ذوبت، شوية ماشي بزاف وصافي. وغنبقى ندير في البيستيك ديالي كما شفتوا حتى كيتحمروا لينا بشوية بشوية. ما تجهدوش البنات، البوطه متوسطه تكون البوطه، ما تكونش تاني ناقصه بزاف وما تكونش تاني مجهده. كيجيو بنان البنات والله الا كيجيو بنان. قولي بركة علينا. صافي كنقلبوهم ملي كيتحمروا من التحت كنقلبوهم، راه كتشوفوهم راه ماشي شاربين شي زيت حيت فيهم اكثرية الزبدة على الزيت وصافي. كديروهم ينشفوا هكايا، ديروا الورق ديال اللي كيكون خاص بالفريت ولا هادي ولا شي حاجة هكايا صفايه تحطوهم فيها يتسقطروا، ولكن راه ملي كيجيو شاربين الزيت الصراحة. هنايا الماء منين غلا ليا كديره فيه الملحة شوية صافي. غندير الباستا ديالنا تسلق. بالنسبة الكنوره البنات هذا هو اللي كندير انا ديال الخضرة. غندير ضامه ديال البنه مع القرعة تذوب ليا، وهذاك ال crème fraîche اللي وريتكم هو اللي غندير باكية كاملة هكايا غنخلطها، كتجي بنينه البنات. هاد les pâtes هادي راه فايته مشاركة معكم شحال من خطره. المهم انا حيت كتعجب ولادي كنديرها لهم هكايا ملي تنكون مزروبه. وغندير الفرماج اللي كنديرو في الطوست البنات كيجي زوين، جربوها البنات وغتعجبكم الصراحة. بالنسبة les pâtes ما تخليوهاش تسلق بزاف باش ما تجيكمش تاني طايبه بزاف، حيت حنا انا ولادي ما تيبغيوش ليا طايبه. البنات كما كتشوفوا هانتوما شاركت معكم الغدا هكايا خفيف ظريف بالزربه. المهم انا فايته مشاركة معكم، ولكن ملي كندير هكا الروتين وداكشي وكنشارك معكم اشنو درت هكايا في الغدا وشنو اللي كيجي هكا بالزربه ملي كتكونوا كتصاوبوا كتخملوا ولا شي حاجة. الصراحة دغيا بزربه كطيبوا بحال هكا les pâtes بالقرعة وكديروا بيستيكات هكايا للدراري، المهم ملي كيجيو من المدرسة ولا جاي من الخدمة ولا شي حاجة، وماكله زوينة وكتكال الصراحة كيبغيوها هكايا خفيفة ظريفة البنات. المهم انا غنشارك معكم النهار ديالي كامل. منين غنسالي دابا هي غنتغداو داكشي، غندخل للبيت نكملو. المهم سالات ليا دابا الماكينة، غندير الحوايج في النشافه وانتم. وهذه هي الغديوه ديالنا البنات، الصراحة جات كتشهي وبنينه، الصراحة جاو بنان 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 بزاف، بارك علينا. هنايا درت باش نسربي دغيا البنات ما تبقاش ليا الكوزينة ملونة، خويت الماكينة قبل وداكشي درت فيها المواعن باش ندوز نكمل. هنايا البنات هذا هو ال produit اللي كنجفف به البالكي، هذا هو اللي كتشوفوه البنات. المهم البنات انايا دابا من بعد ما تغديت وجمعت الكوزينة جيت ندير الحوايج بين منين سالات ليا الماكينة، درت دابا تهزت النشافه كما كتشوفوا. كنوريكم هذا الفلتر اللي كيكون عامر البنات بديك الغبرة اللي كتكون في الحوايج، واخا تصبنوهم ما عرفتش شحال من درجه البنات كيخرجوا. اش غنقول لكم، شوفوا شحال ديال الغبرة جامع الخمله اللي كيكون جامع الحوايج، عرفتوا كيخرجوا. صراحة زوينة هاد النشافه، كتعاون وكتنفع اكثرية في البرد بالنسبة لواحد اللي ما عندوش فين ينشر، صراحة تتعاون. شوفوا شحال عامرة بالخمله. مشيت نقيتها وغسلتها، دابا هي كنمسح من الداخل عاوتاني باش تبقى ليا نقية وكتبقى حتى محافظة عليها، ما كتبقاش لك مدايره. وبالنسبة لي انا راه عندي قديمة هاد النشافه، راه ماشي جديدة ولا لي راه ما عرفت شحال من عام، راه شي 10 سنين ولا 12 عام باش عندي. صافي دابا درتها كتنشف، دزت نجففها البنات. بالنسبة للجفاف انايا كندير ضروري كنجفف هكايا البلايص اللي على هكايا كنتحنا وكنجففهم بزيف بالجفاف، على باش منين نبقى نجفف ما نبقاش نحاول ال meuble ونحاول. هذه هي طريقتي ديما كنديرها، كنحيد داكشي اللي خاصو يتجفف هكايا بيديا، عاد كندوز سميتو بالجفاف هكايا واقفة. المهم كما شفتوها البالكي كيجي زوين نقي صراحة. المهم هذاك اللي كنجفف به انا مولفه كنجفف به هكايا البالكي وكيبقى نقي ونقى زوين صراحة، ما نكذبش عليكم البنات. صافي البنات دابا هي غندير كما نشفوا لي منين نشفوا ليا les ors وداكشي. دابا هي صافي بديت كنصوب في الناموسيه ديالي، كندير ليزار الاولاني اللي كندير ضروري في الناموسيه اللي ضروري تيكون، وغندير دابا هي ليزار اللي كندير كما كتشوفوا. المهم راه الفيديو باين. صافي والغشاوه حتى هما كندير ليهم نفس الغشا اللي درت اللي حيدت قبيلة كنصبنتهم حتى هما. دابا بالنسبة لليزار انا بغيت نقول لكم على ليزار. ليزار هذا هو اللي خديته البنات من ايكيا اللي وريتكم ديك النهار ملي مشيت شريت الحوايج الانوار ديال البيت ديالو. هو اللي خديت، هو ماشي ليزار sac البنات نقولوا، هو اللي couvre-piumoni، هو اللي كتغشي به هذا ال couvre-lit اللي كيكون خاص بسميتو. المهم انا كنوريكم كنبدا من القنت، كنخشي يديا في القنت باش كيجيكم ساهل البنات، هزوا يديكم هكا كما كندير انايا من القنت وتبقاو تجروا شوية، راه ساهل البنات، حيت بزاف البنات كيقول لك تيجينا صعيب ما كنحملوش، ولكن راه صراحة ثقوا بيا راه زوين احسن من ال couvre-lit، حيت ال couvre-lit من كتبغي تصبنيه صعيب تصبان وتيبقى لك شحال. ما هكا les ors انا هادو هما اللي معتمدة عليهم، كنديرهم في بيت ولادي في بيتي، هما اللي كندير كنشري منهم بزاف وكنبقى نغير، ومن الاحسن كتبدلي ما تيبقاش نفس ال couvre-lit، كتبقاي بعدا كتشري انواع ديال les ors وهذه كتكون المهم تيكونوا زوينين، كتبدلي شوية وصافي. وانتم كتشوفوا معايا. Sakınmayalım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin yine gel, yine gel. Sakınmayalım bana gel, bana gel. Sakınmıyorum bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin yine gel, yine gel. المهم البنات بالنسبة للعشاء شنو غندير، عندي هنايا جوج دنجالات، زدت فيهم شوية ديال الملحة وغنخلطهم مزيان. بالنسبة للتقطاع انا قطعتهم على الطول، بغيتو ديروهم على الطول بغيتو ديروهم دايرين، المهم الطول كيجيو زوينين وحلوين. كتخلطوا داك الملحة مزيان حتى كتدخل لهم وتخليهم هكا على جنب، كدهنوا هكايا لاطا ولا طاوا ولا المهم كديروا الورق ديال الطيله عندكم من الاحسن، وكدهنوا هكا بزويته. وصافي، وكتقادو هكا في طاوه وكديروه في الفران يطيب. المهم بالنسبة للطياب ما تخليهمش يطيبوا بزاف بزاف، انا راه هكاك خليتهم طابوا شويه، نسيتهم مشيت كنقضي الشغل وخليتهم هكايا. كديروا شوية ديال الزيت من الفوق وكتخشيوهم في الفران. بالنسبة للفران راه شعلته انايا سخن واحد شويه. المهم انا طيبتهم بالفرفاره البنات، فيهم الفوق والتحت. درجه الحرارة 160 حتى 170. هنايا عندي مطيشه صغيرة هكايا، هي اللي كتجي زوينة. الا عندكم مطيشه الاخرى ديروها، الا عندكم هذه من الاحسن كتجي زوينة. كنقطعها هكايا على 4 طريفات بحال هكايا. المهم كما بغيتو تقطعوها نتوما قطعوها. وكنشد الحبق عندي في باقي الوقت ديالو، كما كتشوفوا باقي الجو زوين، عندي الحبق في البالكون، قلنا نستغلو محدو كاين. وغنقرطو بحال هكايا وغنشد الراس ديال الثومه وغنحكو في الحكاكه هكا رقيقه. هنايا عندي الفرماج الاحمر والفرماج ديال سميتو الكرانا البنات، ماشي بالضرورة يكون عندكم، ديروا على الفرماج الاحمر. وعندي la chapelure. بالنسبة للعبار نتوما اللي بغيتو شحال، انايا تما دايرة 2 معالق ديال la chapelure وحتى 3 اللي درت. وعندي الفرماج درت معلقه كبيرة ومعلقة اخرى. صافي هادو هما المقادير اللي بالنسبة لهاد الحشوه هادي اللي كاينين. وغنشدو الموتزاريلا بين ما منين خلطنا داك سميتو، غنشدو عاوتاني لهذا البيستو هو اللي غندهنو به دابايا الدنجال ديالنا كما كتشوفوا. وغنبداو نعمرو على هذا الشكل هكايا. راه كيجيو بنان البنات وساهلين ودغيا كتزربي عليهم، صراحة كيجيو زوينين. صافي وغنبقاو نديرو الفرماج. ما عندكمش موتزاريلا ديروا الفرماج، قطعوه هكايا طريفات الفرماج الاحمر حتى هو راه كيجي زوين البنات، صدقوني غتعجبكم وزوينين الصراحة، كيجيو زوينين وبنان. صافي هذا هو العشيوه ديالنا كما كتشوفوا كتجي بنينه البنات. وشوفوا كي كتجي، تقدروا تقدموها جايين عندكم الضياف ديروها مع الحوت، مع الكفتة، مع اي حاجة عندكم. صراحة كيجي ماشي بالضرورة للعشاء ولا غادي ديروها للغدا وتزيدوا معها شي حاجة. صراحة انا كنديرها ماشي على العشاء، كنديرها وقت ما كانت يكون عندي دنجال باش يتكال ليا كنديرها الطريقة هذه. وكنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، واللي اول مرة شاف القناة ديالي يشارك فيها باش يبقى يوصلوا الجديد. ومن طبيعة الحال عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا ب like، راكم كتبخلوا عليا واحد شوية. وكنقول لكم راني كنحمق عليكم، والله ما نكذب عليكم، راه مع الوقت ما غنرجع نبقى ندير معكم فيديوهات ونشارك معكم الروتينات ديالي عا بشوية بشوية. المهم كنشارك معكم داكشي اللي كندير، وكنتمنى ما يكونش الفيديو ثقيل على القلب. السلام عليكم، bye bye.